والله انت توحشني. انت اكثر واحد والله. وانا كذا وحشني ومشيك والله مشيك توصل مشيك تندم والله. ما عاد ندم والله. I hate to see that. ما عاد ندم. ان شاء الله. ان شاء الله. وانا مشيك لك خارج. الندم حتى اقسم بالله كل ما وصلت ما ندمت ابدا على اي حاجه. يا خالة وحشتيني. كيف انتي؟ كيف الحال؟ كيف الدنيا معاش؟ والله وحشتيني يا حبيبتي موت اقسم بالله. يحفظك يا خالة، الله يحفظك، كل عام وانت بخير. وحشتيني وسلمي على البنات كلهن، ولدش محمد والكل ان شاء الله، وسلمي على اخوالي وخالاتي وكلن يوصل، قولوا لهم عبد الملك بيسلم عليكم. يلا خالة I love you I love you I love you I love you. والله العظيم وحشتيني موت قسما بالله يا خالة. يا عيبة شوقي من زد لمش والله، هكذا احط الاشياء كذا والله يا خالة. يا عيبة وحشتيني ربك عظيم. صباح الخير، صباح الخير للجميع. نحن الآن في إطار ترانزاكشن جديد، في إطار مرحلة جديدة من مرحلة حياتي إن شاء الله، وحتكون نقلة نوعية إن شاء الله. different environment, a different place, a different spot, and it's gonna be beautiful. I hope so. So yeah, I can't wait. Inshallah, everybody is gonna know, and inshallah it's gonna be one of the best things I've ever made, inshallah, in my fucking life. And yeah, I wish you nothing but the best. I hope that your dreams and everything happens good for you, and bye bye guys, I love you. But yeah, wait, I'm about to make a very big decision in my life.